لاكتوز ميتابوليزم. اللاكتوز عبارة عن دايساكرايد، يعني عبارة عن جلاكتوز وجلوكوز ماسكين في بعض. بنصنعه في اللاكتيتنج ماماري جلاند. نصنعه من الجلوكوز. جلوكوز هحوله الجلوكوز 6 فوسفات عن طريق الهكسوكاينيز. جلوكوز 6 فوسفات هحوله الجلوكوز 1 فوسفات عن طريق فوسفوجلوكوميوتيز. جلوكوز 1 فوسفات هحوله اليو دي بي جلوكوز، ده الاكتيف فورم بتاع الجلوكوز عشان اقدر استخدمه، عن طريق يو دي بي جلوكو بايروفوسفوريليز انزيم. دخلت يو تي بي وخرجت بايروفوسفات. يو دي بي جلوكوز هحوله ليو دي بي جلاكتوز عن طريق الفور ابيميريز انزيم. يو دي بي جلاكتوز اعرف ادخله جلوكوز واحصل على اللاكتوز عن طريق انزيم اسمه لاكتوز سينسيز انزيم. لاكتوز سينسيز يعني مش هدخل اي تي بي. اللاكتوز سينسيز ده عبارة عن 2 يونت، كاتاليتيك يونت وموديفاير يونت. الكاتاليتيك يونت اللي هي جلاكتوسايل ترانسفيريز، واستخدمت دخلت جلوكوز وخرجت اليو دي بي. طب ايه هي الموديفاير يونت؟ اللي هي الفا لاكتو البومين. ليه اللاكتوز سينسيز عبارة عن موديفاير وكاتاليتيك يونت؟ ده مهم في الريجوليشن بتاع اللاكتوز سينسيز. الفا لاكتو البومين اللي هي الموديفاير يونت اذا بروتين، ده بروتين موجود بس في المامري جلاند. ده بيسهل البايندنج بتاع الجلاكتوسايل ترانسفيريز انزيم للجلوكوز، يعني يمسك مع الجلوكوز وما يمسكش مع الان اسيتايل جلوكوزامين. تاني حاجة البرولاكتين هرمون اللي بيجي من الانتيريور بيتيوتري، بيزود الريت السنسيتيف of both alpha lactoalbumin and galactoside transferase from their genes الموجود بس في المامري جلاند. عشان كده هو بيعمل regulation لللاكتوز سينسيس. جلاكتوز ميتابوليزم. هنجيب منين الجلاكتوز؟ اكيد هنجيبه من اللاكتوز اللي لسه قايلينه. جلاكتوز هحوله الجلاكتوز 1 فوسفات عن طريق الجلاكتوز كاينيز، جلاكتوكاينيز. حولت الاي تي بي الاي دي بي وده موجود في الليفر، واستخدمت مغنيسيوم. جلاكتوز 1 فوسفات هحوله اليو دي بي جلاكتوز عن طريق جلاكتوز 1 فوسفات يوريدايل ترانسفيريز. بس هنا هبدل مع يو دي بي جلوكوز. ازاي؟ يعني هحول جلوكوز 1 فوسفات ليو دي بي جلوكوز الاول، دخلت يو دي بي وخرجت بايروفوسفات علشان اعرف اخد اليو دي بي من اليو دي بي جلوكوز ده واوديها للجلاكتوز 1 فوسفات يبقى يو دي بي جلاكتوز. الاول هنحول الجلوكوز 1 فوسفات ليو دي بي جلوكوز وهبدل مع الجلاكتوز 1 فوسفات، يعني هيبقى الناتج ايه؟ هيبقى الناتج يو دي بي جلاكتوز الناتج يو دي بي جلاكتوز وحصلت على جلوكوز، يعني الجلوكوز كده بقى لوحده. يو دي بي جلاكتوز هحوله ليو دي بي جلوكوز فين؟ في الليفر برضو عن طريق مين؟ الفور ابيميريز انزيم. يو دي بي جلوكوز ده هعمل بيه جلايكوجين سينثيسيس، لان بدل ما كان عندي جلوكوز واحد بقى عندي 2 جلوكوز، وهعمل ايه؟ جلايكوجين سينثيسيس. اليو دي بي جلاكتوز اللي انا جبته ده يا اما ادخله في المامري جلاند ويعمل لاكتوز في اوف ميلك، يا اما اعمل منه جلايكوبروتين او جلايكوليبيد. المهم ان هو بيفيدني في الجلايكوجين سينثيسيس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.